بالنسبه للاغنيه ديال اغاني على الصحراء المغربيه، اولا غادي نقول واحد الجمله بسيطه باش غير للتذكير. انا كمغربيه كمواطنه مغربيه، شعوري كسائر مواطني المغاربه، عندنا جوج ديال الحوايج ما كنذكروش عليهم، عندنا الصحراء المغربيه وعندنا القضيه الفلسطينيه ما كنذكروش عليهم. المشاعر ديال الشعب المغربي وديال كل وجداننا وكله مع قضية الصحراء، أولا كقضيتنا الأساسية أن الصحراء ديالنا وغادي ندافع عليها لغاية آخر قطرة أو لغاية آخر ربق في حياتنا، وكذلك القضية الفلسطينية. القضية الفلسطينية كذلك نفس الشيء، إحنا دائما داعمين سواء على المستوى الرسمي أو على المستوى الشعبي، داعمين للقضية الفلسطينية بكل جوارحنا وبكل وجداننا.